السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا يعني خسرنا les penaltys وين بوقرة دار اللي عليه. يعني هذه هي كرة القدم، ونعرفوا البطولة تاعنا كي دايرة، نعرفوها normal عادي، نعرفوا البطولة. يعني أنا من نهار ما نكذبش عليكم، أنا premier match، deuxième match، troisième match كنا ملاح. أنا كي نشوف المخنثين والمجونبين يهضروا على المنتخب الوطني نعرف باللي ما كاش، باللي ما فيهاش. أنا نقول لكم يعماو المنتخب الوطني تاعنا الشرفاء. كي تصيب مخنثين، تصيب ناس دخل سيدي موسى يشوف، دخل من دخل، يا صحيح normal عادي، ما تقراش حاجة جديدة، تقراش. هذه تدل على كره القدم. رانا مرضى. هذه تقول لك راك مريض، روح فوت على روحك. كي المنتخب الاول كي المنتخب الثاني. المنتخب الاول المرض اللي راه فيه ما يداواش، لازم له كاع يروحوا. لازم بوقرة يقضب. بوقرة فريق ما كان والو، وقف الند للند، منتخب ما كان والو. حنايا نعرفوا جورجينيا هذاك بغا يتيري بيناتي تاع جورجينيا، لا الشيطان جورجينيو كان بيناتي تاع كي يديرها فما قول لا الشيطان راه كبير، تيري قضب، حط اي في كرعيك la coupe، اي في كراعك، حط بوينطا حرام مرتين تيريها بوينطا كعشتيها بوينطا بالصبع الكبير للثقبه، ما نقراش كاع، بوينطا direct. كسر عليا ما يدير لي انا بونت، ماشي مليح. انا نقول لكم يا ودي خلوهم كاع في بلاصتهم، كاع الناس في بلاصتها، كاع الناس في بلاصتهم. normalement كاع الناس وعند جورجينيو وعند جورجينيا وعند سيلينيا وعند سيلين وعند سليب وعند كل واحد يقعد في بلاصته، ريح كل واحد يقعد في بلاصته. كاين فريق اي انا شفت الناس يقولوا كيما ما عندهمش بلايصهم في المنتخب الوطني الاول، على اللي راه يلعبوا عندهم بلايصهم، عندهم على راخو كسموه بالسبعيني عندها بلاصته، بلايلي عنده بلاصته، بونجا عنده بلاصته، سليماني، عطال، بدران عنده بلايصهم. او هضروا الصح، هنايا تحت هضروا هذو مساكين تحقروهم. يا مع بوقرة تحقروا، انا مع بوقرة، خط احمر بوقرة كاع الخطوط انا راني معاه. حنا الله بوقرة الله غالب، قضب équipe ما كان والو، هذو ما كان والو مساكين قضبهم. ونعرفوا البطولات تاعنا كي دايرة، راهم طايحين تعايروا فيهم. انا نرفاني غير من البيناتي واك la volonté لعبوا، بصح جورجينيو هذاك محيوز كي بيناتي، يا الرب العالي بيناتي هذيك ديرها على فكرة هكا ودي عليها ودي عليها ودي عليها ودي، وفانيك الليلة بنادم ما يرقدش فانيك ودي عليها ودي. هاكو خليت غير 29 نوفمبر، 29 كيسموها 29 مارس، هاكو خليت غير كابيلو، خليتنا لهيني مع كابيلو. هاو انت فانيك راحت صايب. استنى نتوما بريك وصلتوا les penaltys منا السينيغال مسيطرة، والمرض هذا مازال غادي يجوا. ما كاش الربح. لما تشاهد منتخب يلعب بضغط عالي وخطوط متباعدة، يعني عبد اللاوي قريب من الحارس الجزائري، وليد نتفرج اطلع شوية، قلت له يا عبد اللاوي اطلع يا عبد اللاوي اطلع، يا ولا يلعب برا ولا ما فهمتش انايا، والله ما فهمت. وميريزاك في منتصف الملعب ومحيوز يضغط هو ومزيان في الدفاع السنغال، ولما تكون الكره عندنا الهجوم وخط الوسط يصعدون للهجوم، بينما الرباعي الدفاع يبقى وراء منتصف الملعب ولا يصعد الى منطقة السنغال لاسترجاع الكرات الثانية. وين ثانيا اعرف باللي رانا ما زلنا بعاد بسنين الضوئية على الكره العالمية. يعني ما الله غالب التكوين، الله غالب، ماشي قضية المدرب. ما المدرب على بالك ولا يحط خطط. يعني اش نقول لك، تنظر ضريت. ناس تلعب بالضغط العالي عن طريق يعني كتلة واحدة، وبالضبط يعني وبالضغط معاكس عند تضييع الكرة، يعني استرجاع الكرة في أقل من 5 ثواني، وكذلك التقارب بالخطوط، غلق مساحات يعني التمرير. بعد كل هذا تعرف أنه الأندية الجزائرية والمنتخبات الجزائرية والمدربين الجزائريين عايشين في السبعينيات، والتكوين ضعيف جدا جدا. هذه نقولها لكم نعاود، ضعفاء بزاف مساكين، الله غالب، يعني الله غالب. هذه هي اللي وصلنا لها. ما عندنا ما نديرو خويا، ما عندنا ما نديرو، ما عندنا ما نديرو دعم. هذه هي، ما عندك ما دير، عماك باش تقارع حاجة ولا من عندنا، ما نكذبوش على روحنا. لا، لازم لنا تكوين، لازم لنا تو بارتياتي ما شيطانه. شيطانه ما كاين والو خويا. انا نقول لك هي حاجة عندك في يدك، صايي تيريها نرفدو la coupe، تروح دير نتايا تيريها، ماشي جورجينيو، جورجينيا الشيطانه. انا فماك ما نامنش، فماك نحطها الصبع الكبير هاك نخرجها، الصبع هاك نخرجها، لازم. نقول لك ولا normalement ما الله غالب، شا تهدر، ما عندك ما تهدر، خليها كيما هاك. انا واحد الناس غاضني بوقرة، غاضني بلادي، ويغيظك ذاك الجمهور اللي دخل السطاد. هذا ما كان الجمهور اللي دخل السطاد برك، ما بنادم الله غالب كيما هكا. ما والله العظيم لا بزاف والله. ايه والله غالب. زي بوقرة ما طاحش، بوقرة normal قاعد مع اللعابة normal، يعني يعطيه الصحة. مزية بوقرة ما طاحش يبكي، الشعبوية مكاش، الحاجة اللي نشوفها مزية الشعبوية مكاش، تاع نطيح نبكي والشعب يجي معايا. مزية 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 مزية، هذه هي تحية كبيرة. هذا اللاعب شو غير بنادم، شو هذا اللعابة لعبوا مساكين، الله غالب، هذاك هو حدهم، هذاك هو عرفهم. يعني تحية كبيرة للاعبين المحلي والطاقم الفني، نشكركم على الروح القتالية ونتمنى لكم التوفيق في الدوريات القادمة. وصحيح خاطش علاه داروا لي عليهم، الله غالب، الله غالب داروا لي عليهم، ما كاش مشكل. وعليك تملي قال لي لا كاش يجيبوهم شاكرة، يا ودي بوقرة خاطيه الروايات والملف الثقيل والملفاي ومنا ومنا. بوقرة خاطيه الروايات، بوقرة ماشي تاع روايات ولد عمي، بوقرة والله ما تاع روايات. بوقرة ما يجيش مشاكرة يحشي له، ولا يجي واحد مخنث يحشي له، ولا واحد قاضب باصينه ويغني يحشي له. بوقرة خاطيه الروايات، بوقرة كملت البارتيه تربح، بقى على خير. ما نقول لك، نقولها لك. معليش، oui. على الله. يعني gardien صعيب تاع السينيغال، والطريقة تاع محيوز ضربة الجزاء هذيك، تنتظر انت حتى ينفذها. هذيك درتها contre ليبيا، contre Côte d'Ivoire، ça y est حفظك شافك. تفرجوا، هما يتفرجوا les pénaltys، خاطش نهائي غادي يشوفوا les pénaltys، يشوفوا كلش، كلش يشوفوه كلش. اش تهدر؟ والله ما طيق تهدر كاع. شكرا مجيد بوقرة والطاقم تاعك، صايك هذا مكان. شكرا بوقرة والله. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، واللي مشي abonné abonné معنا، وديما معكم بجديد ان شاء الله. صحيتو خوتي.